بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية أتقدم بالشكر للنائب السابق علي الدغباسي على هذه البادرة واللفتة الكريمة لإقامة هذا الحفل بمناسبة خروج أحمد الدغباسي، وكذلك لتكريم المحامي عبد العزيز النومس وبقية المحامين الذين عملوا طوال الفترة السابقة للدفاع عن المعتقلين السياسيين إن صحت هذه التسمية. احنا اليوم نشارك أحمد الدغباسي فرحة خروجه، ونشكر كذلك عبد العزيز النومس على الجهد الذي بذله طيلة الفترة السابقة للمطالبة بخروج أحمد الدغباسي من السجن. وكذلك لا ننسى إخواننا المعتقلين السياسيين أحمد عبد العزيز فاضل وعياد الحربي، ونحن مستمرين بإذن الله. نعلم أن هذه الحقبة في تاريخ الكويت هي حقبة الاعتقالات السياسية، حقبة محاكمة النوايا، لذلك نرى الانفراج بإذن الله قريبا، وسوف نستمر متضامنين مع جميع المعتقلين حتى يخرج آخر معتقل وتعود الكويت كما كانت وأفضل بإذن الله.